الغذائية على الأقل. راهو قتلنا الشر لهنا، الفقر وذرينا موت، ما عندناش حتى حق. راهو تو والله شوف الذري كيفاش شبابنا ضاع، راهو شبابنا الكل ضاع لهنا، والله شبابنا ضاع قسما بالله. الاخر نقص لنا السيد الرئيس في الميزانية على الأقل، على الأقل الواحد يلقى وش ياكل. نحن مواطنين، مواطنين كسرين، مواطنين من حاسون، نحن بدون تعليق. معناها هذه صورة بدون تعليق، هذه تونسية في نوع من الغاز امريكي. لا متلازمين ولا ارهاب ولا عصابات، نحن ناس نعاركوا على الخبزة وعلى نحب ولادنا الكل تعيش لاباس، كيما عايش في المستير كيما يعيش في برشيش. كيما جاب عندي خويا عنده نهارين ما لقيتوش، لاني داري عليه لا ميت لا حي. نطلب من ربي يظهر ميت ولا حي، هذا ما نعمل، هذا ما نقول. هم فرشيشهم، هم فرشيشهم، هم فرشيشهم. هذا انسان مروح من خدمته، هذا انسان مروح من خدمته قتلوه. هذا مروح من الخدمة قتلوه. احنا عندنا مطلب وحيد اللي هو التشغيل، والتشغيل استحقاق ماهوش هبه. نحن في العمال كل مواطن سواء شرعا سواء قانونا سواء كل واحد، كل مواطن عنده الحق في ضمان العيش، الضروري من العيش. اذا عنده ولاية عام دخلوا عليهم بالشرط للدار، السيد الدموع للدار عام ونص. باهي ايش تقول لك ان نحن لا انا ملثمي، لا انا انسان مشارك. الناس هذه الكل تشوف لها في الولايات القصريه بطل، ما دامش واحد في القصريه هنا سامحنا. وشكون اللي يخدم هنا في البلاد؟ كان الروس الكبار، ناس قاعد تغزل لنا فلوسنا، ما شفنا حتى شيء، مليارات تتصبت للبلاد هذيا هزوها، والحاكم عملوا فينا ما يحمد عقباه بالقناصه بالسلاح البوب، عملوا فينا كما ينبغي. جا الجيش دخل لنا باش يدل لك نحن مانيش الشعب، شعب مسالم، ونعاركم مع جماعة جان الجيش شامس وتخلي البلاد وسلم البلاد وتعملوا دور، تحبوا تعملوا فصل البلاد وشوفوا واش عندنا نحن في البلاد هذيا، وشوفوا البلاد هذه اللي يحكم فيها الجيش، وما عندناش مشكلة لا مع رئيس ولا مع الدولة ولا مع السياسة. البلاد هذه تحب كان نحبوا ناكلوا كل الخبز. والسلام عليكم يرحم والديكم. وكاو برا روح مراة مش راجل، مراة بقرناصه يخدم chauffeur conducteur وجا في ال carrière، روح للدار على اساس حضر الجهاز هنا وروح للدار هز كسكروت، سمعتني ولا؟ قصد ربي الخدمة، يضربون هنا يضربون هنا قناصه مراة اسرائيل. تقول لي روح سامحني مع كامل احتراماتي لك، تقول حرية الصحافة تونس الله غالب ما فيهمش حرية الصحافة خاطرش خايفين على صغارهم. قول لهم اسرائيل ما تقولش في نهارين 30 سمعت ولا؟ في نهارين. اعطيني دولة، اعطيني دولة، اعطيني دولة، اعطيني دولة اوروبية هكا ولا؟ اعطيني اذاعة قوية تبدا بعيد على تونس تحاسب الرئيس في دولة اجنبية. عباد ماتت مش هم دايرين عليهم ان ثم عباد ماتت، مش يقولوا ان تم عصابة ملثمه، ما ثماش حتى عصابة ملثمه، ما ثميش حتى عصابة ملثمه. تقول هذيك كل متخرجين الحاجب بالحجر. خويا ميت ضربوه بكرتوش في راسه، مخه مطايش في الوطن. شكون يتحملها الحكاية هذه؟ شكون اللي باش يتحملها؟